السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي الطلبة، معكم سلمى، طالبة بكلية الحقوق والاقتصاد مولاي إسماعيل بمدينة مكناس، السداسية الثالثة، ايكونومي بيان سور. كيف ما وعدتكم اليوم غادي نوجد لكم فيديو اللي غادي نشرح فيه، اللي غادي نهضر لكم على لو بيلون. شنو هو لو بيلون، مناش كيتكون لو بيلون، وشنو هما لي كلاس اللي كنستخدموا بهم في لو بيلون. نقراو واحد الانترودكسيون وعاد نشرحو لكم من بعد. À la fin de chaque exercice comptable, les entreprises doivent établir un ensemble de documents comptables qui fournissent des informations fiables et pertinentes sur leur patrimoine et leurs résultats. Par patrimoine, on entend tout que l'entreprise peut posséder en tant que terrain, matériel, etc. يعني هنا شنو تيقولوا لنا بان لي زونتربريز في الاخر ديال العام، ديال كل عام، المقاول ولا المحاسب لو كونطابل كيدير دي زيتا دو سانتيز، واحد لي دوكيومون، واحد الوثائق كيتسماو لي زيتا دو سانتيز، اللي من خلالهم لونتربريز كتعرف اول شيء على شنو عندها، شنو كتمتلك، لو باتريموان يعني شنو عندها داخل المقاوله، وكتعرف لو ريزولتا ديالها، يعني لو ريزولتا واش رابحه، يعني العام كله اللي دوزاتو لي زوبيراسيون واش في الاخر غتربح ولا غتخسر، واش الريزولتا غادي يخرج نيجاتيف ولا بوزيتيف. هنا قالوا لينا par patrimoine on entend tout ce que l'entreprise peut posséder en tant que terrain matériel stock. يعني هنا تيقولوا لنا باتريموان يعني اي حاجه لونتربريز كتمتلكها، يعني ديالها، يعني مثلا باغ اكزومبل تيران يعني الارض اللي عليها المقاوله، اللي مبنيه عليها المقاوله، هذيك الارض ديال لونتربريز، لي ماتيريال يعني لي ماتيريال اللي تيكونوا داخل في المصنع، هذوك ديال المقاوله، لي ستوك ديال المقاوله. نقراو دابا التعريف ديال لو بيلون. Le bilan est un état de synthèse qui permet de décrire en termes d'emploi et de ressources la situation patrimoniale de l'entreprise à une date donnée. C'est un tableau dont la partie des ressources est appelée passif et celle des emplois est dénommée actif. يعني le bilan هو واحد طابلو c'est un état de synthèse بعدا في الأول اللي من خلاله لونتربريز يمكن لها تعرف يعني الحاله الملكيه ديالها، يعني شنو عندها داخل لونتربريز، يعني لونتربريز اشنو كتملك، اشنو كتملك اون تيرم دومبلوا اي دو ريسورس. هذاك الطابلو كيتكون لينا من جوج ديال لي بارتي، من دو بارتي، عندنا لا بارتي دو ريسورس و امبلوا، ولكن في لو بيلون ما تبقاش سميتهم ريسورس و امبلوا، لا، البلاصه د الريسورس غيولي كيتسمى باسيف، اي سيل دي زومبلوا غادي يعني سميه جديده غتكون عندنا هو لاكتيف، ريسورس باسيف، امبلوا اكتيف. هذا هو لو بيلون. كما ستلاحظوا ها هو لو بيلون، كتلاحظوا معايا عندنا 4 الخانات. الخانه الاولى فيها لاكتيف، الثانيه فيها لو مونطون ديال لاكتيف، ديال لي زيليمون اللي غادي يكونوا عندنا في لاكتيف، عندنا الباسيف ولي مونطون ديالهم. وردوا بالكم هنايا خص يكون عندنا ليكيليبر، سيتادير لو توتال داكتيف خص يكون عندنا تساوي لو توتال دو باسيف. شنو هو l'actif وشنو هو الباسيف؟ Le passif du bilan indique l'origine des ressources dont suppose l'entreprise telles que les capitaux propres, les emprunts, les dettes. باينة هما les ressources، le passif هما les ressources. Par exemple, مثال les capitaux propres. Les capitaux propres ce sont des ressources. راني قلت راه غتلقاوها في التمارين. Les capitaux propres sont des ressources، يعني المصدر راس المال راه c'est un ressource، غادي يكون في الباسيف ماشي في الاكتيف. Les emprunts les dettes يعني الديون اللي خص لونتربريز تخلصها الفورنيسور ديالها ولا البنكه تيتسماو لي زومبران، ولا لي ديت اللي خص لونتربريز تخلصها يعني الديون. هادو حتى هما ce sont des ressources. L'actif du bilan traduit l'utilisation des ressources, c'est-à-dire les emplois des capitaux en biens, titres, créances, etc. Par conséquent, le passif du bilan doit être égal
à son actif. L'actif هو يعني الاستعمال ديال هذوك لي ressources ديال باسيف، يعني كابيتو بروبر فين استعملناه، لي ديت كيفاش استعملناهم، لي زومبران كيفاش استعملناهم، سيتادير يعني راه غنشريو بيهم دي بيان، لي بيان غنشريو بهم لي تيتر الاسهم، لي كريونس نخلصوا لي كريونس حتى هما ايتترا، لي ستوك ايتترا. هذا هو لاكتيف، هما لي زومبلوا، يعني كيفاش ديك لي ريسورس لي كابيتو بروبر لي ديت كيفاش استعملوا. دابا غنشوفوا structure du bilan. Le bilan est déterminé à partir des comptes de situation, c'est-à-dire les comptes des classes 1, 2, 3, 4, 5 du plan comptable marocain. في الفيديو اللي سبق كنا هضرنا على لو بلان كونطابل ماروكان، قلنا عندنا كونت دو سيتوياسيون اي كونت دو جيستيون. لي كونت دو سيتوياسيون هما لي كلاس 1 2 3 4 5 هما اللي غنستعملوهم في لو بيلون. لي كونت دو سيتوياسيون يعني الحاله شنو عندها لونتربريز، شنو هي الحاله ديالها ديال لونتربريز. دونك هاد 5 كلاس هما اللي غادي نستعملوهم في لو بيلون. 3 غادي يكونوا عندنا في لاكتيف و3 غيكونوا عندنا في الباسيف. علاش 3 حنا عندنا 5 حيت 5 غيتقسم على جوج، عندنا مقسوم على جوج، عندنا لا بارتي ديالو غادي يكون في لاكتيف والبارتي الثانيه غتكون في الباسيف. احنا غنشوفوا من بعد. Les masses de l'actif sont numérotées 2, 3 et 5. La classe 2, c'est l'actif immobilisé. La classe 3, c'est l'actif circulant. La classe 5, c'est trésorerie actif. هاد لي ماس هادو 2 و3 و5 هما لي ماس تيكونوا في لاكتيف، ضروري كيكونوا في لاكتيف. غادي نشرحوا كل ماس بوحدها. La classe 2, actif immobilisé, regroupe tous les biens et valeurs destinés à rester durablement, c'est-à-dire à plus d'un an, dans l'entreprise, à l'exception des éléments relevant du cycle d'exploitation tels que les stocks, les clients. Actif immobilisé تساوي les emplois à plus d'un an. يعني شنو هو l'actif immobilisé؟ كيجمع لنا كاع les biens et valeurs اللي خصهم يبقاو durablement dans l'entreprise، يعني اللي خصهم يبقاو داخل المقاولة à plus d'un an، خصهم يبقاو عندها بزاف. باغ اكزومبل البيرو ديال لو جيستيونير ديال المدير، البيرو لو بيرو هذاك لو ماتيريال كيتسمى ماتيريال دو بيرو غادي يبقى في لونتربريز غيبقى بلوس دان نو. يعني ما يمكنناش نجيبوا البيرو غنخدموه يشهر ونبدلوه واحد اخر، ما يمكنش. حتى بالنسبه لي ماتيريال اي اوتياج، لي ماتيريال اللي تيكونوا داخل المصنع هادوك غتستعملهم لونتربريز ا بلوس دان نو. هنا قالوا à l'exception des éléments relevant du cycle d'exploitation tels que les stocks et les clients. هاد لي ستوك ولي كليون ما داخلينش في لاكتيف سيركولون. منين تسمعوا لو سيكل ديكسبلواتاسيون يعني كيجمع لنا كاع لي زوبيراسيون الاعتياديه اللي كديرهم لونتربريز اعتياديه، باغ اكزومبل اشا دو مارشانديز، فونت دو مارشانديز، الكريونس، لي ديت. هنا ما غايكونوش في لاكتيف ايموبيليزي، سوف غادي يكونوا لي بيان، غيكون تيران، باتيمون. قلبوا في لا كلاس 2 غادي يبان لكم كلشي. La classe 3, actif circulant. Elle représente l'ensemble des biens et valeurs liés à l'activité d'exploitation tels que les stocks, les créances d'exploitation, quel que soit leur délai de recouvrement, et les TVP. Actif circulant est égal à emploi à moins d'un an. يعني actif circulant كيجمع لينا كاع les biens et valeurs liés à l'activité d'exploitation، يعني اللي كديرهم لونتربريز كل نهار اعتياديه، بحال لي ستوك تيكون عندنا لي ستوك، لي كريونس ديال لي كليون، لي كريونس يعني الفلوس اللي خص الكليان يخلصهم لكم، لي كريونس
دونك هنايا عندنا actif circulant est égal à l'emploi à plus d'un an plus les TVP les TVP sont titres et valeurs de placement titres et valeurs de placement هذا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون يعني تديرهم لونتربريز بشكل عادي يعني كل نهار كتشري اسهم كل نهار ممكن هذا هو لاكتيف سيركولون غتشوفوا البلان كونطابل ديالكم كاع لي كونط راه داخلين في لاكتيفيتي ديكسبلواتاسيون classe 5 trésorerie actif il traduit les mouvements de valeur en espèces chèques ou virements bancaires ainsi que les opérations avec les banques présentent des soldes débiteurs chez l'entreprise. يعني هنا كيجمع لنا لي بنك لا بنك كيجمع لنا لا بنك لا كيس فيرمون بانكير منين كنا درنا لي كونط شيماتيك لقينا بان لا بنك الا لقيتو بلا عندنا بالنسبه لا بنك سولد ديبيتور دونك غادي يكون في لاكتيف في تريزوري اكتيف غادي يكون في تريزوري اكتيف عادي كيجمع لنا الكونط بانكير الكاس شنو فيه شنو عندنا في لاكاس فيرمون بانكير هذا هو تريزوري اكتيف يعني الخزينه هادو هما لي ماس ديال اكتيف دابا غندوزو les trois masses du passif sont numérotées 1 4 et 5 la classe 1 la classe 1 financement permanent la classe 4 passif circulant la classe 5 trésorerie passif la classe 1 financement permanent il regroupe l'ensemble des ressources d'une durée plus d'un an la supérieure à un an tels que les capitaux propres يعني راس المال ديال لونتربريز غادي يبقى عندها يعني ديما à plus d'un an دونك هذا هو الفينانسمون بيرمانون حتى لي ديت à plus d'un an حتى الفينانسمون لي ديت à plus d'un an حتى هما تيكونوا في الفينانسمون بيرمانون يعني لي ريسورس à plus d'un an بحال لي كابيتو بروبر شوفوا البلان كونطابل ديالكم راه فيه كلشي La classe 4, passif circulant. Il regroupe l'ensemble des passifs résultant d'opérations faisant partie du cycle d'exploitation, les dettes, quel que soit leur délai de remboursement, et d'opérations hors du cycle d'exploitation dont la durée est inférieure à un an. يعني كيجمع لنا كاع les passifs résultant d'opérations faisant partie du cycle d'exploitation يعني حاجة عادية اعتيادية ولكن ce sont des ressources ماشي emploi les dettes يعني شي حاجة عادية بالنسبة للونتربريز شي حاجة اعتيادية بالنسبة لاكتيفيتي ديال لونتربريز غادي نحطوهم في لا كلاس 4 ومني تنقولوا لي ديت غادي تلقاو واحد الكونط في لا كلاس 4 سميتو الفورنيسور هذاك الفورنيسور كيعني لنا تماك بان ديت يعني فورنيسور خصنا نخلصوه هادي هي لا كلاس 4 شوفوا في البلان كونطابل ديالكم لا كلاس 5 trésorerie passif il comporte généralement les crédits offerts par les banques à l'entreprise pour une durée très courte باين الكريدي اللي كتعطيهم البنكه اللي كتعطيها لونتربريز واحد المده كي تري كورت يعني قصيره بزاف وهاد تريزوري باسيف يعني ما غتبقاش تلقاو فيه بزاف يعني ديما كيكون خاوي في لي زيكزامان في التمارين تيكون ديما خاوي ها هو لو بيلون ها هو عندنا الاكتيف عندنا الباسيف عندنا لي كونط ديال لاكتيف لي 3 كلاس لاكتيف 2 3 5 وعندنا باسيف 1 4 5 خصكم تحفظوهم مزيان شنو عندنا في لاكتيف شنو عندنا في الباسيف خصكم تحفظوهم حيت كيف ما قلت لكم ان لو بلان كونطابل انتردي في ليكزامان خصكم تحفظوا هادشي خصكم تحفظوا لي كلاس مع لي كونط ولكن لي كود يعني لي كود لي شيفر ماشي مشكل الا ما حفظتوهمش مهم لي كونط يكونوا عندكم صحاح بحال في البلان كونطابل ماروكان نحاول نحط واحد ليكزيرسيس مع الكوريجي ديالو في
في لاباج، وندير واحد الفيديو اللي غنخدم معاكم التمرين ديال لو بيلون مهم جدا، خصني نخدمو معاكم ضروري. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.